السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسمع بالتحكيم، الكثير يسمع بالتحكيم، يقول لك التحكيم من أفضل الإجراءات، التحكيم يختصر عليك الدخول للمحاكم وأتعاب المحاكم وأتعاب المحامين. طيب وش سالفة التحكيم؟ وش فائدة التحكيم؟ هل أنا أقدر أستفيد من التحكيم؟ وش معنى التحكيم؟ أنا بتكلم بطرح بسيط يفيد الجميع ويخدم الجميع ويعطي تصور عن التحكيم. لن ندخل في تفاصيل التحكيم والإجراءات النظامية للتحكيم وما هي الأسس وأركان التحكيم، لكن خلنا ناخذ نبذة بسيطة نستفيد عن مفهوم التحكيم. باختصار، لما يكون بينك وبين شخص تعاقد أو اتفاق، أنت تخشى أنك يوما من الأيام أن يكون بينك وبين هذا الشخص نزاع، وهذا شيء طبيعي. زي ما نقول إذا حصل نزاع فإن التحاكم يكون في المملكة العربية السعودية في المحاكم المختصة بنظر هذه الدعوة في مدينة الرياض. كذلك من الحلول أن نلجأ إلى التحكيم، نقول إذا حصل نزاع فيتم حل الموضوع وديا، فإذا لم يتم حل الموضوع وديا فإنه يتم اللجوء إلى التحكيم. هذا هو باختصار التحكيم، وكل ما تسمعون عن التحكيم يدور ويرجع إلى هذه النقطة. حينما يقع النزاع في جزئية من جزئيات الاتفاق أو التعاقد أو البيع أو الشراء حسب ما تم النص عليه، يتم الرجوع إلى التحكيم على إجراءات وتفاصيل نظامية كثيرة. طيب هنا سؤال الآن، وش فائدتي من التحكيم؟ باختصار فائدتك من التحكيم أنك تحصر طريقة التقاضي، بدل من اختلافنا وين مكان التقاضي، هل يكون في المملكة العربية السعودية ولا في الصين ولا في اليابان ولا في أمريكا ولا في الهند أو في جدة، في الرياض، في مكة، في المدينة، في الدمام، نحصر طريقة التقاضي ومكان التقاضي. كذلك التحكيم لأنه يكون من جهات مختصة أو من أشخاص مختصين بالتحكيم أو من أفراد تم تعيينهم للتحكيم، يكون إجراءات التحكيم في العادة أسرع من إجراءات التقاضي، وكذلك أحيانا قد ينص على بعض التفاصيل في التحكيم، فحينها يتم تسريع العجلة القضائية أو عجلة فصل النزاع. يعني باختصار، حصل بيني وبين فلان نزاع في عقد توريد، اختلفنا في أن المادة الموردة غير موافقة للعقد وأطلب فسخ هذا العقد وإلى آخره. لما بلجأ إلى المحكمة قد يستغرق هذا وقت 6 أشهر، سنة، سنتين، حسب تفاصيل القضية أو حسب تفاصيل الدعوة. لكن لما يكون هناك شرط التحكيم مباشرة ألجأ إلى شرط التحكيم أو يلجأ الطرفان إلى شرط التحكيم، ثم يتحاكمون إلى الجهة التي تم تعيينها أو حسب إجراءات التحكيم. هناك لها تفاصيل كثيرة، فإذا تم اللجوء إلى المحكم أو المحكمين يتم الفصل في النزاع في وقت يفترض أن يكون أسرع من الوقت الذي يكون في المحاكم، لأن المحكم يكون منحصر بهذه الدعوة أو بمجموعة من الدعوة، بينما المحاكم تنحصر بإجراءات كثيرة وقد يكون هناك قضايا كثيرة وقد تكون الجلسات طويلة من الشهر، شهرين، 3، حسب تفاصيل الدعوة وحسب المحكمة وحسب الإجراءات في تلك الدعوة وتلك القضية. إذن المراد من التحكيم هو فصل النزاع دون اللجوء إلى المحكمة. هذا باختصار التحكيم. وأفضل أو أبرز المعالم التي تكون في التحكيم أو المصالح التي تكون في التحكيم تعجيل أمد فصل النزاع. كذلك لها فوائد كثيرة أخرى، منها مثلا أنك تلجأ إلى محكم يكون مدرك لتفاصيل هذا العقد. يعني مثلا يكون عقد فيه امتياز تجاري فتلجأ إلى محكم مختص بالامتيازات التجارية. قد يكون النزاع في علامة تجارية، قد يكون النزاع في ملكية أو في براءة اختراع، قد يكون النزاع في عين عقارية. فحينها لما تلجأ إلى المحكم المختص أو يتم تعيين المختص يكون لجأت إلى الجهة متصورة ومدركة لجميع تفاصيل النزاع، فيتم الفصل في الدعوة بالشكل الأمثل بإذن الله وفي وقت أسرع بإذن الله. إذن هذه نبذة وإلماحة مختصرة، وإلا فالتحكيم له عدة إجراءات، من احتاج إليها يعرف هذه الإجراءات، وكذلك كل محكم يلتزم تلك الإجراءات المنصوص عليها إما في نظام المرافعات أو في نظام التحكيم أو في غيرها من الأنظمة التي تنص على الإجراءات التي ينبغي أو يجب على المحكم اتخاذها حين اللجوء إلى التحكيم. وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.